مساء الخير اعزائي المشاهدين في برنامج عقلي طخ، ومعنا اتصال ونقول الو. مرحبا. مرحبا. معك رزان من سوريا. على راسي رزان. شو عنكم؟ عندنا فلافل وحمص وطحينه وتبوله. فطيره. ومعنا اتصال ونقول الو. مرحبا. مرحبا. معك قاهر النساء. اهلا قاهر. ممكن اغنية مرة ومرة؟ وهاي راد لك غرباني، الغرباني من اجبه مرة ومرة. شكرا جزيلا حبيبي. ومعنا اتصال ونقول الو. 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 ما شاء الله تليفونك يشتغل حبيبي. ايش قد راتبه؟ مذيع فطير. الو. الو مرحبا، وياك سعاد من بغداد. اهلا سعاد من بغداد. اقول ايش قد سعر نفخ الشفايف عندكم؟ خل اشوف لك السعر بدقيقة. 42. شكرا. انفخ ليش؟ ما يردون نفخ. ومعنا اتصال ونقول الو. الو. شلونك؟ اهلا. قل لي تركيا شو وقت يفتحون الماي علينا؟ طلع مو تركيا سادين المي. لا. صاحبنا دايس على الصونده وخرج له اجانا المي. اهلا وسهلا. ومعنا اتصال ونقول الو. الو. ازيك يا باشا؟ اهلا باشا، على معك راسي. عبد السفاح من مصر. اهلا عبد السفاح. عندكم لا لين ايه؟ لا لين ايه شنو؟ لا لين ايه؟ لا ما موجود. شكرا جزيلا حبيبي. الو. الو. اهلا وسهلا. عندك لازانيا؟ عندنا لا لازانيا خلصت. جيب لي باكر. باكر عقب باكر. غير قديمة. ومعنا اتصال ونقول الو. الو مرحبا. مرحبا عمي. بدون زحمة انا عندي ضغط. ضغط حلو، شغلتك سهلة. شلون؟ يمك حبوب؟ اي عندي. حلو، طق لك حبايه. قول طقيت حبايه. افحص الضغط. فحصت الضغط. ايش قد صار؟ كان 300 صار 600. حلو، طق لك حبايه. قول طقيت حبايه. ايش قد صار؟ صعد صار 900. تكمل المليون لو تنسحب. الله يا الله، نصيت التلفزيون كل شيء ما دا اسمع. حبيبي دكتور. ومعنا اتصال ونقول الو. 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 قول لي كاس العالم شو وقت يبدي؟ كاس العالم شنو ابن عمي كاس العالم اني؟ الله يخليك. تعال تعال. stop يلا خلص البرنامج. اشكرك تعبتوني. استاذ. استاذ.